رايح؟ مازال الحال. اه، لازم نروح، عندي 100 حاجة لازم نديرها. هيا بركة ما تبهلل، نعرفك تقلقت على تاع الاخر. شكون الاخر؟ على بالك على من راني نهضر، c'est تاع اللي راسيري هاك انت l'homme de ma vie، وهو كيما يقول passé passé، وال dossier تاعو surclassé. قولي والله على بالك لو كان زاد كلمة سنانو نطرطقهم له. يا اخي على بالك بلي شخصيتي قوية وعندي النيف. ايه، على بالي بلي درتي له وجه. خلينا منو نبقاو نهضروا عليه. يا اخي ماشي الصالون تاع دار ابراهيم. ساهل ساهل، كي نولوا من ال voyage المحل راهو لك. ولا نقول لك روح خير سيدي علي، parce que صحاب بكري يقول لك فالماشي مليح العروسة تلاقى مع العروس نهار العرس. سلمي على خالي جلالي، وما تنسايش غدوه ال cortège على الوحدة. سيدو هيا نحش النوفه، هيا روح سيد علي، روح ما تصمتش. خلاص، هاك شد لي. والله ما وقتها يا هشام. قلت لك هاك شد لي. صفحة 36 ها. اه. صفحة 36. تفضل. يحكى عند يحكى، هذيك هي، راك حافظ خلاص. بس مازال ما بديت. خلاص، في يحكى عرفت بلي راك حافظ انا خلاص. اسمع، انت قول لي، تقرا مليح في المدرسة ولا كان اللي يقراو خير منك؟ كاين طفلة تقرا كيما انا، وكاين يعرفوا يقراو بصح انا خير منهم. شابه. لاز وقيلات العام الجاي بدلنا استاذة. ما على باليش، حنا بكري ما كانوش يبدلوا لنا وكان يبدلوا لهم، كل واحد كيفاه. علاه انت راك حابب يبدلوها لك؟ اولا نحبها. عيينا الله، والله غير عيينا وشطحنا. على سلامتك الشابة قرميه، جاز مليح العرس؟ اه، جاز بالطبع، شطحنا وكلينا الكاطو وغنينا. اخي شت بعينك. شفت كلش، شفت، على بالي واش كاين. بصح انت يتكلي عليك ما كان والو العجوز. ها ماشي وصيتك تجيبي لي كاع الخبورات تاع الحومه وشو صاري؟ ضربتي الناح ما هضرتي والو. على بها عام ما جيتيش للمؤسسه. لاز ما تقدرش تجيك، بعيد الصحراء. الصحراء الصحراء، راني في الصحراء. هذا رميتيه faux piste العجوز، هذا ثاني طبعتي على راسي.